Allô, bonsoir. Allô? Oui, bonsoir tout le monde. Okay. Bonsoir. Très bien. Nous avons commencé la morale de les deux exercices d'aujourd'hui. Quand tu as dit ton devoir, nous avons l'exercice 5, ma barre. Vous comprenez ces mots, associez les mots des deux colonnes. Vous comprenez le verbe comprendre, le sarnardo. Fait awal leçon, fait le mustal awal. Associé, يعني associé, يعني عندنا هنا deux colonnes, يعني عمودين. Associer les mots des deux colonnes, نحن نعمل زي l'exemple ده كده. هنا مكتوب, هنا عندنا شانيل. شانيل, الماركة المشهورة, d'accord. وعندنا هنا بوتيك. كل اللي على الشمال دول نو كما, واللي على اليمين نون بروبر. طبعا احنا عارفين يعني نون بروبر ونون كما. احنا قلناهم قبل كده عارفين كلنا ايه الفرق ما بينهم بين النون بروبر والنون كومان. لا معلش وانا مش عارفه، ممكن اقولهم تاني؟ لو كتبت ايجيبت نون كومان, هنا نون كومان وهنا نون بروبر. مش هو بروبر يعني ايه؟ في اللغة العربية في النحو في حاجة اسمها اسم علم واسم ذات. اسم العلم اللي هو زي لما بقول مصر, ده اسم علم. بلد, ده اسم ذات. اوكي, الاسماء الماركات والحاجات دي ملهاش معنى, ما نلاقيهاش في الديكسيونير, في المعجم. دي بنسميها النوم بروبر, اللي هي الماركات والاسماء, اسماء الاشياء. الكلمات اللي ليها معنى, اللي هي مرادفات, دي بنسميها اسم ذات او نون كومان. شكرا لك. في بوتيك, بوتيك يعني محل. بوتيك كاتبين هنا في الاكزامبل, عاملين سيت اون بوتيك, وهنا كاتبين سي لا بوتيك شانيل. احنا شفنا المره اللي فاتت لي زارتيكل ديفيني اللي هما لو لا الابوستروف ولي, دايما بنستعمل معاهم اللي هي زي اوف كده بالانجلش. دي تعريف اكتر للحاجه اللي احنا بنعرفها, زي دي ودو لا ودو الابوستروف ودي اللي شفناهم المره اللي فاتت. بس دول بنحطهم لما يبقى في, لما احب اعرف حاجه او اكمل وصفها, يعني اديها وصفة اكتر, لما تكون في نون كومان بعديهم. يعني دي ودو لا ودو الابوستروف دول بيجي معاهم وراهم نون كومان. المفروض لما بحب اكمل المعنى بتاع الحاجه المعرفه بحط دول بعديهم. اوكي, بس دول بيجوا لما يبقى في وراهم نون كوما. لو في نون بروبر ما بيجي, بيحط النون بروبر من غير الحاجات دي, يعني لو لا الابوستروف لي. اوكي, بلس نون كوما, داكور, بلس نون بروبر. في حالة النون بروبر مفيش دول. دول اللي بكمل بيهم المعنى, اللي هي بمعنى اوف. لو عندي بعديهم, لو عندي بعد النون كومال الاولاني عايز اكمل معنى بنون بروبر, ما بحطش دول. واضح؟ زي هنا في الاكزامبل ما قالش سي لا بوتيك دو لا شانيل او دو شانيل. اوكي, هنا قلنا سي لا بوتيك شانيل, يعني هنا زي في الاكزامبل سي لا بوتيك شانيل, دي ماركه سي لا بوتيك شانيل على طول. طيب ده النون كومان, قبليه الارتيكل ديفيني. لا, ما حطيناش هنا دو ودو عشان بمعنى اوف. اوكي, بتاع التبعيه. واضح؟ سي كلير هنا؟ اوكي. Okay. طيب هنعمل الاكزرسيس ده بنفس الطريقه دي. طيب خليني اترجم الاول لنون كومان. كباري يعني كباري باللغه العربيه, اوكي, او كازينو بمعنى كازينو, يعني فيلم جورنال ميوزي, يعني متحف. افنيو احنا قلنا يعني المره اللي فاتت, بنك بوتيك محل, بلاس اللي هي ساحه, راديو تلفزيون. اوكي, حياتك هتعمل اول واحده وهتشوف اللي يقابلها هنا بنفس طريقه الاكزامبل.
هو هنا هيبقى لمولان روج او ده كازينو مشهور ده خلاص. مكان يعني ولا ده كباري يعني كباري باللغة العربية او بالمصري يعني او كازينو روج. اوكي هو ده مشهور في فرنسا اسمه لمولان روج يبقى هنقول سيتان كاباري وهنا يا مثلا لا انت هتعملها زي الاكزامبل نفس الاكزامبل معمول ازاي سيتان هنا سيتان او سيتون حسب الكلمه ماسكولين فيمينا بنحط الكلمه هنا في النو كوما وفي الكولون بتاعت النو بروبر بحط لو لا واكمل من غير دي ودلا ودول سيتان كاباري سي لو كاباري مولين سي لو سيتان اوكي سي لا سي لو فيلم سي لو سي لو فيلم تايتان تيتانيك تحت خالص تيتانيك تيتانيك اوكي سي ان جورنال سي لا جورنال سي لو تايمز لو جورنال سي لو جورنال لو تايمز سي لو جورنال تايمز سي لو جورنال تايمز اوكي سي سي تان موزي سي لا موزي سي لو سي لو سي لو موزي خادو هنا خادو غادو خادو في ده متحف فرنسا اسمه كده ازاي نعرف ان بحط لو او لا من ان او ان لو ان يقابلها لو ان ماسكولا يقابلها لو ان في ميناء يقابلها لا اوكي سي تون افني سي لا افني شامبيليزي سي لافني شانزيليزي سي لافني Champs-Élysées. OK. Très bien. Be silent. Oui, le P muet. بنقول OK, هنقول هنا نكتب vocabulaire. عايزين نستعمل كلمات انجلش في ال en français. OK, P muet. Muet يعني silent. OK. في كلمة champ. طبعا هنا الكلمه جايه بلوريال عشان اخرها اس يعني شون يعني اراضي واسعه ليليزي في قصر فرنسا اسمه ليليزي وحواليه اراضي واسعه وجناين شارع شانزليزي هو شارع موجود بمحاذاه الجناين اللي حوالين قصر ليليزي عشان كده احنا بنسميه شانزليزي طيب نكمل كونتينيو Oui. C'est une banque. C'est une même liaison. C'est une banque. C'est une banque. C'est une banque. C'est une banque. C'est la banque Casa. C'est la banque. C'est la banque Crédit Lyonnais. Crédit Lyonnais. Crédit. Crédit Lyonnais. Crédit Lyonnais. Ok. Crédit يعني قرض. Hein? قرض. وليونيه. هي نسبة لمدينة ليون في فرنسا أوكي؟ يعني عندنا بنك هنا اسمه كريدي أغريكول يعني القرض الزراعي أغريكول يعني زراعي أوكي؟ طيب هدير سي اون بوتيك سي لا بوتيك شانيل دي معمولة أوكي نعمل اللي بعدها سي تون بنعمل ليزون C'est une place. C'est une place. C'est la place. OK. هنا هتبقى دي لازم تبقوا كلكم تعرفوها بعد كده. C'est la place Concorde. هنا. Concorde. C'est la place Concorde. يعني Concorde يعني LWM أو التصالح باللغة العربية. ودي اللي فيها لوبيليسك. لوبيليسك اللي هو المسلة المصرية. C'est une radio. C'est la BB.
C'est la radio BBC. C'est une télévision. C'est la télévision CBS. CBS, très bien. Ok, type. On passe maintenant à la page suivante. Nous allons voir la télé. Qui est-ce? Nous avons vu le sujet de la mort de la fête. Nous avons vu le sujet. Nous avons vu qu'est-ce que c'est ou on a. Qu'est-ce que c'est de nous pour les choses, les choses. وقلنا الفاميلي بتاعه أو العمي بتاعه سيكوا وشوفنا سؤال تاني اللي هو كياس ده موجه للأفراد وللبيرسون والعمي الفاميلي بتاعه سيكي شوفنا المرة اللي فاتت فاحنا هنعمل وشوفنا هنا مكتوب ايدنتيفي للبيرسون يعني نتعرف على الأشخاص أوكي طيب هنقرا هنا هنقرا هنا الديالوج وهنعمل دي زيكزيرسيس هنا بس هتبقى مخصصه للافراد لي بيرسون اوكي طيب عندنا لا جيد بتقول ريغاردي لا ستاتيو ستاتيو اللي هو التمثال ده كيما بتقول كياس لا جيد سي جاك كارتيه كيما جاك كارتيه وي ان نافيغاتور le premier européen québécois. Navigateur, yani bahar. Le premier, yani l'awel, le premier européen québécois, awel, europi québéki. Premier, le first, ok? Taïm. On écrit هنا. First, en français, fille masculin, féminin. Premier, oui, première. Le contraire, ou l'acceptation, dernier. Dernière. Dernier, dernière, la last. Ok? L'akhir, yani. D'abord, bardo féminin, masculin. Canada, fi muqata'a, b'tetkellem l'oura française, ismaha Québec. B'n'oul, aktib hena. Québec, la province francophone du Canada. Le mot de la langue française est le Canada. Québécois, soukain Québec, nous sommes les Québécois, les Québécoises, masculin, féminin. Québécois, Québécoises. اللي هما الكيبيكي او كيبيكيا اوكي فجاك كارتيه ده هو او هو اللي عمل مدينه كيبيك بالمناسبه هي اول مدينه اتعملت في امريكا الشماليه يعني قبل الولايات المتحده وكل ده هو جاك كارتيه عمل اول مدينه في امريكا الشماليه اسمها كيبيك وهو اول اوروبي كيبيكي طيب اون فاليغ تمام لقيت Regardez la statue Hakima qui est qui est ok la guide c'est Jacques Cartier ok Hakima oui rien n'est pas un autre nom ok mais oui. Jacques Cartier un navigateur le premier européen québécois Le premier. Européen québécois. Ok, vous pouvez lire le sujet de Tani? Jacques Cartier. On va voir que nous, après ça, dans le phonétique, nous avons un gros phonétique de l'aول au niveau de l'aول. Le phonétique, il y a quelque chose qui s'appelle rythme, il y a quelque chose qui s'appelle intonation. Le rythme, c'est l'éqa. Et l'intonation, c'est la degré de son, bien là ou bien là. الانتوناسيون في السؤال لازم تكون واضحة لازم تكون وانت بتقرا السؤال النبرة الصوت بتاعك تكون في صيغة سؤال عشان لو انت بتتكلم في التليفون تمام وده هنتمرن عليه في الفونيتيك ولازم نقراه كسؤال ما نقراهوش كجملة عادية تمام الانتوناسيون درجة الصوت بتعلى شوية في الاخر بتبتدي عادية وبعدين بتعلى
عشان اللي معاك في الناحية التانية يعرف انك بتسأله مش بتقول له معلومة اوكي. فموضوع الأسئلة ده مهم ان احنا نبتدي نتمرن عليه. هنشوف الكلام ده من اول لسان في المستوى الاول. لديت regardez la statue Akima qui qui est la guide c'est Jacques Cartier Akima Jacques Cartier la guide oui un navigateur le premier européen le premier européen Québécois. Très bien. Okay. Okay. سؤال في حاجة معلش. تفضل. هو اليو اي عادة بيبقى ليهم نطق معين ولا ما همش عارف يعني. الايه معلش انا ما سمعتش. ال اوكي حروف الاو اوكي انا الاو والاو الاو والاو يعني في الاول في ستاتيو كانوا اتنطقتهم اي في الاخر بس مثلا في كيبيكوا قلتهم كانهم اه فهل في حاجة معينة لطريقة نطقهم هي تيجي بالممارسة؟ طيب هقول لك حاجة. الاي بتتنطق اي اوكي. الاي ما بتتنطقش اي في حالة الكيو يعني في الحرف ده حرف أوكي. الكيو ودي نفس القاعدة في الانجليش ها الاي كده دايما الكيو دايما بيبقى وراها اي بس الاي ده ما بيديهاش صوت. الفويل اللي تيجي بقى بعد الاي هي اللي بتدي صوت. يعني لو كتبنا كده هتبقى كا لو كتبنا كده تبقى كو كتبنا كده تبقى كي ايه دكتور. فالاي ده كانه مش موجود بس بنحطه دايما بعد الكيو تمام. بالنسبه للاي للاي بقى نفسه الاي في اخر كل كلمه ما بيتنطقش كانه مش موجود اوكي. الاي اللي بيبقى في اخر كلمه ما بيتنطقش دكتور. بننطق والاو حياتك لو كنت شفتي التسجيل احنا اتكلمنا على الموضوع ده في الفويل. الاو في نص الكلمه وفي اخر الكلمه ما بنديهوش صوت عمره ما بيجي في اول الكلمه. لو جه في اول كلمه لازم يبقى عليه اكسون وعشان نديه صوت في نص الكلمه لازم بيبقى وراه او او في اول كلمه برضو ممكن يجي زي في كلمه اوروب. الاو عشان ينطقوا او لازم يبقى وراها اي زي في كلمه اوروبيا دكتور. واضح فالاو في 90% من الكلمات لوحده الاو لوحده في نص الكلمه او في اخر الكلمه 90% من الكلمات ما بندهوش صوت كانه مش موجود او نديه صوت السكون باللغه العربيه يعني اوكي. لقيت regardez la statue et Hakima qui c'est la guide qui est c'est Jacques qui est طيب الاش ما مش زي الانجليش الاش ما بنطقوش ها ما فيش ها في اللغه الاش برضو كانه مش موجود اوكي. بنبتدي نقرا الحرف اللي بعده اكيما وطبعا حرف الحاء مش موجود في اللغه اوكي في اللغه الفرنسيه فنقول اكيما اوكي. لا جيت سي جاكو كارتي أكيما جاك كارتي جاكو كارتي لا أكيما أوكي مش بندي صوت للأول وحده الأول وحده ما بندوش صوت ما بنقولش سي جاكو كارتي سي جاك سكون أوكي سي جاك كارتي أوكي سي جاك كارتي لقيت وي أون نافيغاتور لي بريمير لو بريمير يوروبان لو بريمير يوروبان كي أوروبيان européen québécois. Québécois. Oui. La guide, regardez la statue. Akima, qui est la guide? C'est Jacques Cartier. Jacques Cartier. Oui, un navigateur. Navigateur. Le premier européen québécois. Québécois. شايفين في كلمة regarder الاو هنا اديناه صوت فاحنا قلنا الاو لوحده ما بنديهوش صوت في 90% من الكلمات في ال 10% دول هيبقوا في الافعال في لي فيرب يبقى في لي فيرب لما يبقى عندي فيرب regarder يعني
de verbe à la fikra ok aktebou kida regardez les gars kida de verbe regarder ta'rafou ta'melou lou conjugaison de l'infinitif bta'o ou je regarde un film مثلا يعني بتفرج على فيلم فالاو لما بيبقى في الافعال في الفيرب اوكي بنديه صوت في الكلمات ما بنديهوش صوت في اغلب الكلمات يعني طبعا ما فيش قاعده 100% في اللغه الفرنسيه عشان في دايما دي اكسبسيون عشان كده بقول في اغلب كلمات هنا بيقول لنا كومبليتي افيك ان اون دي او لو لا لابوستروف لي طيب هو في حد لسه ما قراش صح ولا كلنا قرينا كلنا قرينا طيب اوكي on commence avec OK Bruno qui est c'est un chanteur OK c'est un chanteur oui c'est le chanteur du groupe YouTube YouTube un groupe مشهور groupe irlandais مشهور اسمه YouTube qui est François Hollande Hollande c'est le président de la France Très bien. Ok. Comment s'appelle la guide du groupe Marie? Ok. Elle s'appelle Marie. Très bien. La guide, عشان كده elle. Ok. حنبتدي نعمل هنا بيقولنا associer les personnes et les professions. Ok. Personnes okay. et professions. الأشخاص والمهن. Profession et مهنة. طيب. عندنا هنا nom propre وعندنا في المقابل nom commun. هنعمل زي الاكزامبل مكتوب بونو اي شانتور اوكي طيب انا هترجم الاول توت لي بروفيسيون هنا ارتست يعني فنان كوميديان يعني ممثل ومش معناها كوميديان كوميديان يعني ممثل كوميديان ممثله شانتور مغني شانتوز مغنيه فام بوليتيك سيده سياسه يعني زي ما قلت en politique رجل سياسة musicien موسيقي scientifique عالم ok طيب on commence ابتدي ok Barack Obama est homme politique et homme politique très bien Albert Einstein est scientifique très bien Beethoven est musicien. Très bien. Antonio Banderas. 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 Est chanté. Et comédien. Moumathel. Et... Oh, comédien. Ok. Pablo Picasso est artiste. Très bien. Garo est un chanteur. Mourani. Oh, Mourani. Haïba. Chanté. Chanteur, très bien. Angela Merkel est femme politique. Très bien. Penelope Cruz. Penelope Cruz est. Je vais vous dire. Elle comédienne. Comédienne. Madonna est chanteuse. Et chanteuse, très bien. طيب بالنسبه اوكي لي بروفيسيون لي بروفيسيون وطبعا ماسكولين فيمينين طيب في مهن في اللغه في اللغه الفرنسيه ملهاش فيمينين ملهاش مؤنث اوكي يعني مثلا بنقول ام ميدسان يعني طبيب للست والراجل لوم اي لا فام بنقول عليهم ام ميدسان يعني لا فام بنقول عليها طبيب برضو ام ميدسان برضو دكتور ان انجينيور مهندس برضو ما فيش كلمه مهندسه في اللغه الفرنسيه فبنقول ان انجينيور ما فيش اون انجينيوز مثلا لا ان انجينيور بور لوم اي لا فام ان بروفيسور مدرس un professeur peut-être elle à la le رجل والست d'accord لحد وقت قريب المدرسين طلبوا الاكاديمي فرانسيز الاكاديمي فرانسيز اللي هي الاكاديميه الفرنسيه هي مسؤول عن اللغه الفرنسيه زي المجمع العربي للغه العربيه كده
المدرسين طلبوا بأن المدرسين طلبوا أن يبقى لهم في ميناء لكلمتين بروفيسور عملوا لهم واحد بس التانيين مرضوش يعملوا لهم أوكي. بقى عندنا حاجة اسمها une professeur ودي حاجة دخلت جديد في اللغة قبل كده ما كانش في حاجة اسمها une professeur والحد دلوقتي بنستعمل une professeur حتى بما أو عندها في ميناء بنستعملها للراجل والست يعني ممكن واحدة تقول على نفسها je suis un professeur d'accord اوكي الحاجات التانية ليها masculin في ميناء يعني مثلا اي كلمة بتخلص بال EUR الفيمينا بتاعها هيبقى زي في كلمة شانتور شانتوز اي كلمة بتخلص ب EUR الفيمينا بتاعها EUS اوكي زي شانتور أي كلمة بتخلص زي أوكي كتير كتير أوكي زي ديريكتور طبعا الفيمينا بتاعها هيبقى هنا اكتريس زي في كلمة ديريكتور يعني مدير أو ديريكتريس مديرة أو أكتر ممثل ممثلة كلمة ممثل ممثلة عندنا فيها كلمتين كوميديان كوميديان أو أكتر أكتريس أي حاجة بتخلص طبعا بالـ EN زي فارماسيان EEN الفيمينا بتاعها كده E2NE زي مثلا فارماسيان اوكي فارماسيان او كوميديان كوميديان زي اللي كانت هنا ده الفيمينا والماسكولين بتاع المهن اوكي بتاع لي بروفيسيون ميوزيسيان ميوزيسيان طبعا الكلمه اللي بتبقى في الماسكولين بتخلص بالاو زي سيونتيفيك هي هتبقى في الفيمينا مش هتتغير بنقول ان سيونتيفيك و اون سيونتيفيك بنقول ان ارتست و اون ارتست دكور واضح سي كلير واضح هنا واضح طيب هنعمل الاكزرسيس ده اللي هو بريزونتي كلكان pour يعني for hein. pour présenter quelqu'un يعني someone يعني عشان نقدم حد دايما بنستعمل سي وبعدين اكمل اقدم اللي انا بقدمه هنا او il و elle اوكي مثلا هنا il s'appelle هنعمل الاكزرسيس ده على حسب لي دو كولون عندنا elle s'appelle و il s'appelle طبعا masculin féminin وعندنا il est و elle d'accord وعندنا c'est un و c'est une فاحنا لما نيجي نعمل présentation يا اما بنستعمل c plus واقدم الشخص او بستعمل il plus وأقدم الشخص فممكن أستعمل إيل وإل أوكي طبعا إيل أو إل سي بتمشي مع الاثنين مع الماسكولين والفيمينا هنا بنقول سيتان أو سيتون ما بستعملهمش مع إيل وإل يعني بقول سيتان نون بوليتيك استعملت أن بعد سي لكن لما اقول il اقول il est homme politique على طول ما اقولش il est un homme politique c'est clair واضح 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 الموضوع ده الارتيكل دول بنحطهم ورا un ورا c لكن مش هنحطهم ورا il و elle هنقولها على طول يعني بالظبط اوكي ورا ايل وقال بنقول على طول
طيب هنعمل هنعمل نفس الاكزرسيس. طب انا عملت اول واحده اللي هي باراك اوباما، انت ابتدي اعمل من اول الثانيه واحده. تمام. إيزابيل ألبير أينشتاين إيدي سينتيفيك سيتا. هو يعني بكمل كله سيتا؟ لا، هو ألبير أينشتاين ده ماسكولا، يبقى هتقول إيزابيل ألبير أينشتاين، وهتختار طبعا الحاجتين اللي هم علاقة بالماسكولان سي أن و إيلي. فهنا هتقول إيلي إيدي سينتيفيك سيتا سينتيفيك، وهنا هتقول سيتا سينتيفيك. بالظبط. في السي دايما عندنا بعديها ان او ان، اوكي البلوريال هيبقى بالطريقه دي. اوكي سوسون هو البلوريال بتاع سي، وان او ان البلوريال بتاعهم دي، وبنكمل. اوكي طيب بيتهوفن سيتي اون ميوزيكان. الاول هتقولي ممكن معلش الصوت، ممكن ترفعي صوتك شويه او تقربي المايك. السبل بيتهوفن سيون ميوزيكان او ميوزيسيان او اللي ميوزيسيان. طيب يا اوكي كل واحد يختار واحده، هنكملهم كلهم، كل واحد يختار واحده. اوكي إيزابيل أنطونيو بانديرس. طيب اللي كوميديان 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 comédien. C'est un comédien. C'est un comédien. Bien, lisons. C'est un comédien. C'est un comédien. Ok. Ok. Elle s'appelle Pablo Picasso. لا, Pablo Picasso واحد. مش واحدة. يبقى il. Il. Il s'appelle Pablo Picasso. Il est artiste. C'est un artiste. Très bien, ok, très bien. Vos papiers, s'il vous plaît. طيب, هنا, لو شايفين ده, ده capture d'écran. طبعا, on peut dire une capture d'écran. Hein? Capture d'écran, il y a un screenshot. Screen, le haut écran, ou capture, le haut shot. Ok. هنا, on a une capture d'écran d'un passeport français. سكرينشوت لباسبور فرنسي. طيب انا هقرا لكم وترجم وبعد كده هنعمل اكزرسيس عليه. في حاجات هنشرحها هنا. طيب اول حاجه مكتوب هنا تيب، يعني نوع نوع الوثيقه دي او الدوكيومون ده. بي يعني باسبور. كود دو بي يعني كود البلد. اف ار ا كود فرنسا. اف ار ا باسبور نيميرو رقم الباسبور. عندنا نو وعندنا بخينو last name و first name. last name شايفين مكتوب ريشار إب مونيي. شايفين النو عندنا دو نو، عندنا اتنين نو وفي النص في إب. طيب إب دي يعني ايه؟ هكتبها هنا. إب سي لابريفياسيون كده، هي كده الابريفياسيون يعني اختصار دومو لكلمة إيبوز. إيبوز يعني زوجة. الماسكولين بتاعها الماسكولين إيبو كده، إيبو زوج. بس ما بتجيش عمرها يعني في الوثائق واحد زوج واحدة، دايما هي واحدة زوجة واحد. أوكي فإيب دي معناها إيبوز. إيبوز يعني زوجة. عندنا دو نو. أوكي دو نو عندنا السيدة قبل ما تتجوز في النظام الفرنسي، تمام، بيبقى عندها النون دو فامي، وده خاص بالسيدات فقط. فور لي فام، فور ليديز. اوكي نون دو جون في، فلو نون دو جون في هنا هو ريشار.
Meunier. لما تتزوج بتاخد الست في فرنسا بتاخد اسم زوجها دي هنقول عليها كده مدام هي متزوجة مني فمش هنقول عليها مدام غيشار اللي هو اسم لنون جنفي بتاعها هنقول مدام مني اكتب هنا غيشار وهنا مني سيدة بعد ما بتتزوج اللاست نيم بتاعها الأوراق الرسمية بيبقى موجود بس احنا بنندهلها باللقب جوزها باللاست نيم بتاع جوزها نعم فيست نيم ما بيبقاش موجود خالص بيبقى موجود في زي في في الباسبور بس زي هنا مثلا مكتوب غيشار ايبوز مونيي يعني غيشار ده النون دون جون في بتاعها جون في يعني في يعني بنت اوكي جون في يعني كلمه جون في جون يعني في يعني بنت جون يعني شابه يعني يعني بنت شابه اوكي يعني بنت صغيره يعني ما اتجوزتش لسه يعني ريتشارد ده مش اسم العيله ده اسمها هي لنون جون في ده اسم العيله بتاعتها هي شخصي قبل ما تتجوز افون لو مارياج افون يعني قبل لو مارياج الزواج اللاست نيم بتاع اي سيده قبل الزواج بنسميه لنون دو جون في اول ما تتزوج بتاخد اللاست نيم بتاع جوزها ما بتبقاش ما بتفضلش محتفظه باللاست نيم بتاعها قبل الجواز اللي هو بتاع عيلتها سي كلير تمام طيب بعد كده عندنا هنا برينو طبعا شايفين هنا عندنا كات برينو في فرنسا ممكن الاسامي المركبه تبقى اربعه يعني عندنا هنا بنسميهم لي نون كومبوزي طيب ناسيوناليتي جنسيه فرنسيز كلمه ناسيوناليتي دايما الجنسيه بتيجي على حسب يعني بكتب فرنسيز على الجنسيه اوكي كلمه الجنسيه كلمه فيمينا فالجنسيه بتيجي على حسب الكلمه مش على حسب صاحب الجنسيه تاي يعني القامه متر 70 هنشوف الارقام بعدين F sex F يعني النوع F يعني فم اوكي couleur des yeux لون العينين marron vert يعني بني اخضر هنشوف الالوان بعدين date de naissance يعني تاريخ الميلاد lieu de naissance date يعني تاريخ naissance يعني ميلاد lieu de naissance يعني مكان الميلاد date de délivrance تاريخ الإصدار Délivrance Domicile اللي هو هكتبها هنا Domicile معناها إيه Domicile هي الأدرس يعني العنوان العنوان اللي أنت ساكن فيه ممكن واحد يبقى عنده عنوان بس هو مش ساكن فيه فدوميسيل هو العنوان اللي انت ساكن فيه يبقى لادريس او لونفي يعني المكان اللي في اللي هو نعيش يعني المكان اللي احنا عايشين فيه فهو ده الدوميسيل يعني العنوان اللي احنا ساكنين فيه بعد كده عندنا اوتوريتي يعني سلطه السلطة اللي أصدرت الباسبور اسمها اللي هي مديرية الأمن لا بريفيكتور دو فال دواز مديرية أمن فال دواز دي مدينة مديرية أمن فال دواز أوكي دات ديكسبيراسيون يعني تاريخ الانتهاء ده كده الباسبور فرونسي أوكي هنشوف هنا عندنا الابليكيشن أو الاستمارة باللغة الفرنسية ليها اسمين لو هي استمارة صغيرة بنسمي لها فيش لو هي استمارة كبيرة بنسميها فورمولير ان فورمولير يعني استمارة application اوكي او ان فيش لو هي استمارة صغيرة او application صغيرة بنسميها فيش هنا عندنا فيش de renseignement renseignement يعني information يعني معلومات عندنا هنا نو نون جون في شايفين نون جون في يعني اسم لقب
السيدة لقب يعني last name لقب السيدة قبل الزواج خينو طيب لو واحدة متزوجة مش هتملى الخانة دي نو جون في هتكتب نو last name بتاع جوزها سيكليخ واضح بعد كده عندنا ناسيوناليتي ادريس نيميرو دو تليفون و ادريس الكترونيك numéro de téléphone. Rakam de téléphone. Moukin rakam de téléphone da yebqa fixe yani ardi ybtedi daiman men 01 lahad 05 hasab muqassamin fransa 5 manatiq d'accord men 01 la 05 طبعا 01 هي العاصمه باري ولا ريجيون باريزيان تمام والاربع مناطق التانيين لحد 05 اوكي ده الفيكس عندنا بورتابل اللي هو المحمول تمام دايما بيبتدي ب 06 او 07 اوكي دول الحاجات دي الارقام اللي بتدي في الاول دي اسم اللي هي كود الكود ده رقم موبايل او ده كود ده رقم يعني منطقه للتليفون الارضي ده بنسميه اوكي انديكاتيف انديكاتيف يعني ما عندنا 33 انديكاتيف دو لا فرانس كود بلد كود البلد بتاع فرنسا هو 33 ودول برضو اكواد انديكاتيف دول برضو اي اكواد في التليفون اول رقمين دول بيبقوا انديكاتيف الايميل لادريس الكترونيك لادريس الكترونيك بنسميها يا إما إيميل زي بالإنجليش يا إما نسميها كوريال يا إما أدريس إلكترونيك بنسميها ميل كمان ميل وبنقول أن كوريال أن ميل عشان تبقى ماسكولين الاثنين وأن إيميل ها ماسكولين هنقرا ازاي الداش trait d'union bon ممكن نسميها trait d'union او tiré اسهل لكم نكتب tiré بعد كده عندنا الاندرسكور ده بسمو tiré du bas tiré du bas بعد كده عندنا الات بنسميها arrobase اوكي اروباز بعد كده عندنا النقطه اللي هو دوت بنسميها بوان طيب هنقرا بس الايميل ده اوكي abc-d-du-bas-9@gmail.com تقرا لي الايميل ده او الكوريال abc-d tiré du bas 9 @gmail.com gmail.com très bien yes a b c tiré d tiré du bas du bas tiré du bas l'S مش بننطقها tiré du bas tiré du bas naf arrobas gmail point com très bien abc tiré d tiré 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 d tiré du bas nous arrobas
@gmail.com. Point com. Point. Point com. abcd-9@gmail.com. Très bien. طيب هنشوف هنا الفيش دو رونسينيومون على حسب الكابتشر ديكرون دي باسبور بالضبط لو نو هنا هيبقى لو نو هيبقى ريشارد لا لا لو نو مش ريشارد لو نو هيبقى ايه هنا هو امينو او مدام مش ريشارد هيبقى تاني على طول يعني نو مينا نعم منيه منيه ليه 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 منيه احنا قلنا ست دي واحده متجوزه تمام فبتاخد لقب جوزها فلو نو منيه نون دو جون في ريشا بالضبط نون دو جون في ريشا برينو ريشا خنون ده اللي هو first name اللي هو الاسم الشخصي ان ان كل دول ان ان لور ماري انجل اوكي بعد كده عندنا ناسيوناليتي ناسيوناليتي فرانسيز فرانسيز بالظبط ادريس طيب احنا لسه ما خدناش الارقام ادريس هتبقى دي 84 اوكي رو كنا رو هو مش واضح كويس اوكي رو لافايت مكتوب كده اوكي رو لافايت 75010 اوكي طيب في حاجه احنا ما كتبناهاش هنا في الادريس في الرمز البريدي اسمه كود بوستال وده مهم في المراسلات في فرنسا إجباري ضروري إن نحط الرمز البريدي أوكي هكتب هنا طيب كود بوستال كود بوستال هنا مكتوب 75010 انتوا لسه ما خدتوش الأرقام بعد 10 فهنشوف هنا مكتوب 75010 75010 الكود بوستال في فرنسا او الرمز البريدي في فرنسا في متكون من خمس ارقام تمام الخمس ارقام دول اول رقمين هو كود المحافظه اوكي والثلاث ارقام اللي بعد كده هي التقسيمه جوه المحافظه يعني حي ودايره جوه المحافظه يعني عندنا باري 75000 دي باري ليزي لو باسبور كومبليتي لا فيش دو رونسينيومون سي دوسو طب احنا عملنا هنا الادريس نيميرو التليفون اتكلمنا عليه والادريس الالكترونيك اتكلمنا عليها طبعا هنا مش موجودين في الباسبور الحاجات دي هنبتدي نعمل بيقول لنا اسوسيي لي مو دو لا فيش دو رونسينيومون افيك لي كيستيون سويفونت لو اللي في الباسبور ده هم انتو وانا بسالك على اساس الباسبور هقول لك vous êtes française او vous êtes français français او française هتقولي لي non non I'm sorry I'm French انا بجاوب من الباسبور يعني انت فرنسيه انا بجاوب من الباسبور صح جاوبي على الباسبور مش عليكي Ah, ok. Oui, je suis française. Où habitez-vous? J'habite en français. Type, j'habite. Ok, tu utilises j'habite. Très bien. De quoi est-ce? J'habite. Type, هنا عندنا عنوان بيبتدي برقم بنحطه يبلي. بنحطه. بتتكتب ازاي؟ اون قصدك كده هابيت قصدك دي كده لا سي فو غلط لو انا قلت لك فوز هابيتي
vous habitez où زي ما مكتوبه في السؤال هنا هتقولي لي جابيت او او vous habitez هنا في ب هتقولي لي جابيت جابيت اون برضو زي اللي مكتوبه انا قلت لنا دي غلط دي كده غلط طب مين يعرف الحل الادغاس بتبتدي برقم 84 بالظبط يبقى او يبقى اي ادغاس بتبتدي برقم بنحط او او واكتب بقى الادغاس زي ما نقلها كوبي كولي يعني كوبي بيست 84 رو لحد الاخر شارع واكتبها زي ما هي كومون فو فو زابلي لو انت هترد مكان مكان دي هتقول السؤال بيقول كومون فو فو زابلي كومون يزيم زي كومون سابل كومون فو فو زابلي بيسأل الاسم صح؟ اه ده اول سؤال خدناه يعني اقول بقى الاسم هتقول النو والبرينو بالظبط كومون فو زابلي يا اما هنا السؤال جاي بالفوفوامون يا اما هتقول لنو فقط او تقول لنو والبرينو تمام اطلع بقى فوق شويه عشان الاسم طويل منيو لا لا اهم حاجه الفعل الفيرب ما قلتليش الفيرب قلت لك كومون فو زابلي هتقول لي جو مابيل طيب بالظبط هو ده اهم حاجه جو مابيل بعدين منيو اوكي منيو باك ان دو منيو او مني واسكت وكده je m'appelle اوكي مني كده او اقول البرينوم بعديها النوم يعني دي طريقه وممكن نزود je m'appelle البرينوم بعديها النوم البرينوم اللي هما ان لو بالظبط هنختار واحد فيهم هنختار فيهم عشان نكتبهم كلهم هنقول مثلا ان ونقول النوم بعديها مني je m'appelle Anne Meunier او je m'appelle Meunier طبعا ده نكتبه كله ماجسكول عشان هو نو اوكي يا اما اقول je m'appelle اه بالظبط يا اما اقول لنو احط اي بي قبلها اي بي قصدك دي لا دي في الوثائق بس بتبقى مكتوبه كده لكن لو حد بيسالها سؤال هقول لها كومون فو زابلي هتقول جو مابيل اوكي طبعا هنا هتقول مدام منيه هنا هتقول مدام مني عشان يبقى واضح منيه ده لو نون دو سون ماري اوكي مدام مني بور لي فام للبنات هنا او للسيدات هنا هقول لما اسالكم كومون فو فو زابلي لو واحده متجوزه هتقول باللاست نيم بتاع جوزها مش باللاست نيم بتاعها واضح؟ اوكي طبعا votre courriel s'il vous plaît طبعا courriel ما فيش courriel lisez les cartes de visite carte de visite يعني business card اوكي عندنا ثلاثه هنا lisez les cartes de visite trouvez la personne qu'il cherche trouvez يعني agit اوكي or find اوكي la personne الشخص qu'il cherche cherche لهم looking for أو search okay. الشخص الذين يبحثوا عنه بالضبط présenter cette personne هنا عندنا 3 questions عندنا tu connais okay. هنا هناخد verb جديد وهو verb connaître verb connaître verb connaître هو verb من 3e groupe يبقى verb irrégulier ده verb جديد اسمه verb connaître connaître يعني يعرف OK je connais طيب ممكن نقراها كلنا مع بعض je connais je connais tu connais
Tu connais. Quand on connaît, on ok. Il connaît, elle connaît, on connaît. Il connaît. Elle connaît. On connaît. Nous connaissons. Nous connaissons. Vous connaissez. Vous connaissez. Ils connaissent, elles connaissent. Ils connaissent, elles connaissent. Ok. Hena andena, Yolena, tu connais un docteur. يعني انت تعرف دكتور او طبيب اوكي هنا مكتوب وي جو كوني ام ميدسان ايوه انا اعرف طبيب هما ثلاث اسئله بلي 3 كارت فيزيت كارت فيزيت البيزنس كارد عندنا ثلاثه ا آه جايه تو كوني طبعا بي جايه فيرب شيرشي فيرب شيرشي يعني يبحث فيرب من البريمي جروب تعرفوا تعملوا له كونجيجيزون داكور Je cherche un avocat B, yani, avocat, yani, Mohamed. D'accord? Mohamed, فيها féminin masculin. Mais on peut dire aussi, ممكن على الست un avocat. On peut dire un avocat ou une avocate. D'accord? Je cherche, l'autre chose, un cours d'allemand. Je cherche un cours d'allemand. Un cours d'allemand. طيب. On peut dire A. هنا بيقول تي كوني ان دكتور هنا عندنا طيب قبل ما تقولي انا هقرا هنا الثلاثه دول عندنا بروفيسور دونيفرسيتي وعندنا هنا 6 غران رو 67000 ستراسبورغ وعندنا كلاريس لوازو ميدسين جينيرال ميدسين يعني طب عام اوكي ميدسين يعني طب ميدسان يعني طبيب جينيرال يعني عام 7 رو فيردان 44000 notes dans le code postal ou dit département Manu Lombardo avocat à la cour yani muhami lada al mahkama à la cour cour yani mahkama ou ma nkhletch ba bin kelmet un cours la course ou tkhlas le s ou kelma masculin ou la cour لا كور اللي هي المحكمة أو اللي ممكن يبقى لها معنى آخر حسب الكونتكست ممكن تيجي بمعنى الفناء فناء المدرسة اللي هو المكان اللي بيبقى فيه الفسحة يعني لا كور نقول لا كور دو ليكول مثلا دو رو سان بيير 13000 مارسيل هتعمل الإكزامبل ده وتكمل الحاجات الناقصة على الكارت فيزيت دي فالسؤال بيقول لك تي كوني ان دكتور هتقول له Oui, je connais un médecin. Un médecin. Mais on ne peut pas le dire. Un médecin. Ok. Elle s'appelle Clarisse. Loisel. Loisel. Ok. Il habite au. Très bien. 7. 7. Rue de Verdun. Verdun, Nantes. Je connais la Luda. Nantes. Tamé. Là, Oli, mais tu dis que tu es Oli Nantes. Nantes. تعملي تاني سؤال. واحد بيسألك بيقول لك je cherche un avocat بدور على محامي. هتقولي نفس هتقري برضو نفس دي وتكملي هنا. هتقولي له je cherche un avocat. Il s'appelle. لا لا ممكن تعلي صوتك او تقربي المايك عشان الصوت. اوكي. Je connais un avocat. Oui, je connais. Oui, je connais un avocat. Elle s'appelle Manon Lombardo. Lombardo. Okay. Lombardo. Elle habite en deux rue Saint-Péry. Saint-Pierre. Au rue Saint-Pierre, Marseille. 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 Ok. Je cherche un cours d'allemand. Oui. Je connais un professeur de l'université. Okay. Il habite. Il s'appelle Awel. Il s'appelle Dieter. Dieter. Grenberg. Grenberg. Il habite à. Là. Il habite au AU.
Il habite au 6 Grande Rue. La Grande Rue, je ne tâche pas de dire. Prononce pas le D. Grande Rue. Grande Rue. Grande Rue. Grande Rue. Strasbourg. Strasbourg. Très bien. Dernière chose dans l'initiation, dernière page, la dernière page. عندنا مكتوب كارت بوستال اي ميساج. كارت بوستال اللي هي الكارت اللي بنبعته لما نكون مسافرين. يكون عندي ورقة، اي ورقة بيبقى ليها وش وظهر. اوكي، وش اي ورقة بنسميها غيكتو، ظهر اي ورقة اسمها فيرسو. غيكتو فيرسو. فلما نكون مسافرين بيبقى في كروت كده بيبقى على وش الكارت او سور لو ريكتو دو لا كارت بيبقى في ان بيزاج. بيزاج يعني لاندسكيب او منظر مدينه او معلم سياحي. وفي الفيرسو في الظهر بيبقى في مكان بنكتب فيه رساله صغيره وبنبعتها في البوسطه من غير انفلوب، من غير ظرف. عارفين الكروت دي؟ لا. اوكي، هي الكروت دي بتبقى كده، بتبقى في ظهر في الوش بيبقى في صوره، وفي الظهر ممكن نكتبه ونبعته. اسمها كارت بوستال ميساج. طيب احنا هنشوف هنا ازاي نكتب كارت بوستال وازاي نكتب ميساج سور ان سيت انترنت. اوكي، دايما بنقول ان سيت ويب، بالانجلش بنقول ويب سايت، بالفرنساوي العكس، بنقول ان سيت sur un site web او un site internet. وهنا عندنا blog، مدونه. اوكي، blog. salut julien، salut يعني هاي. salut julien، je suis à Tahiti، la mer est belle، يعني البحر جميل. je suis à Tahiti، انا في تايتي. تايتي دي c'est une île، جزيره. j'aime les restaurants et les plages، بحب المطاعم والشواطئ. les amis du groupe sont sympas، يعني les amis أصدقاء، المجموعة le groupe sont sympas. sympa يعني ظراف. اوكي، اختصار كلمة سيمباتيك. c'est super، يعني هذا رائع او هائل. بيز يعني قبولاتي او كيسز بالانجلش. ليو هنا سيناتور بتاعته. احنا لما بنيجي نكتب اي رسالة بيبقى الرسالة دي ممكن تبقى رسالة فورمال وممكن تبقى رسالة مش فورمال. اوكي، يعني ممكن تبقى اميكال، ممكن تبقى فاميليال. فهكتب كده لا لتر يعني الجواب. الجواب ده ممكن يبقى ايه؟ ممكن يبقى فورمال رسمي، ممكن يبقى اميكال لو انت هتبعته لصديق اجاب اميكال ما بتبقاش رسمي، وممكن تبقى مثلا فاميليال. اللي ما بتبقاش رسمي ممكن تبقى اميكال او فاميليال. عائلية، فاميليال. في الجوابات اللي مش رسمية ممكن نبتدي جواب نبتدي بسالو، بهاي. اوكي، لكن في الحاجات الرسمية ما بنبتديش عمرنا بسالو. سالو يعني هاي. اوكي، طيب هنا عندنا فيرب جديد هو فيرب ايمي، هكتبه هنا. هو فيرب من البريمي جروب بس برضو هكتبه وهنقرا مع بعض، عشان فيرب ايمي ده بنستعمله عشان نتكلم على pour parler des goûts، عشان نتكلم على اي حاجه في الاذواق. ايمي ليه معنيين، يا اما تو لوف او تو لايك بالانجلش. انا هقراه وانتوا تقروا ورايا. اوكي، فيرب ايمي. J'aime. Tu aimes. Il aime, elle aime, on aime. Il aime, elle aime, on aime. Nous aimons. Vous aimez. Ils aiment, elles aiment. Ok.
عندنا الفيرب ده هنشوفه هنا موجود هنا بنستعمله pour parler des goûts هنستعمل يعني pour parler des goûts يعني عشان نستعمل على اي حاجه انا بحبها بستعمله يعني les goûts هي الاذواق اي حاجه انا بحبها pour parler des goûts الgoût هي الاذواق اوكي parler يعني نتكلم اوكي دخلنا الفيرب ده فهنا بيقول j'aime les restaurants et les plages يعني بحب المطاعم والشواطئ طيب قبل ما نشوف المساج ده ممكن كلنا نقرا المساج ده عشان الديفوار هيبقى انكم تعملوا حاجه زي كده هتعملوا الديفوار هتعملوا كارت بوستال وهتعملوا مساج وهتعملوا مساج ده سيت ويب هتعملوا مساج زي ده اوكي وفيليخ ممكن تقرا Salut Julien, je suis à Tahiti. La mer est belle, j'aime les restaurants et la plage. Les amis de groupe sont sympas, c'est super. Peace. Z, hein, belle Z, bise. Bise. Liu. Ok. Salut Julien, je suis à Tahiti. La mer est belle. Tahiti. Tahiti. J'aime le restaurant et les restaurants. Les restaurants et les plages. Les amis de groupe. Les amis. Les amis de groupe sont sympas. C'est ça. Super. Super. C'est ça. Annie Wahda Malais. C'est super, Anna. C'est super. Ah. Ok. Camille. Bise Liu. Salut Julien, je suis à Tahiti. La mer est belle. J'aime les restaurants et la plage. Et les plages. Les amis de groupe sont sympas. C'est super. Bise Liu. Très bien. Salut Julien, je suis à Tahiti. La mer est belle. J'aime les restaurants et la plage. Les plages. Les plages. Les amis du groupe sont sympas. Sympa. C'est super. Bisous. Liu. Très bien. Parce que dans un message internet, مكتوب rencontre sympa. يعني rencontre يعني تلاقي أو meet بالإنجليش. Okay. Rencontre sympa. لقاءات ظريفة. هذا معناها. مكتوب bonjour. Je m'appelle Igor. Je suis russe. Je suis étudiant en médecine. Je parle russe, allemand, anglais et français. J'habite à Paris, dans le quartier Montmartre. J'aime le cinéma, le théâtre et le tennis. Je cherche des amis et des amis. igor-k@orage.fr اوكي شايفين هنا كاتب دي زامي دي زامي جو شيرش يعني انا ببحث على اصدقاء وصديقات دي زامي اي دي زامي في لا برونونسياسيون في النطق هي بس في الكتابه لا فدي زامي ماسكولين ودي زامي ثانيه فيمينا اللي هي اللي فيها الاو دي صديقات وهنا اصدقاء طيب هنقرا التكست ده Bonjour, je m'appelle Igor, je suis russe, je suis étudiant en médecine. Franchement, il y a une femme. Quelle est la profession que tu as La mehna, quelle est la tub, quelle est la femme Je dis la médecine. La mehna, la tub, la mehna, la femme. Le tabib, la femme. Le tabib, masculin. La tub, la femme. Ok, je suis étudiant en médecine. Je parle russe, allemand, médecine. Je parle russe, allemand, anglais et français. J'habite à Paris, dans le quartier. Le quartier. Le quartier.
Montmartre. لا لا مش on prononce pas le t. Le t مش بننطقه. Montmartre. Montmartre. J'aime le cinéma, le théâtre et le tennis. Je cherche des amis et des amis. Ego-k. Arrobase. Arrobase. Ok. Orage. Orage.fr. Fr. Fr. Bonjour. Je m'appelle Igor. Je suis russe. Je suis étudiant en médecine. Médecine. Je parle russe, allemand, anglais et français. J'habite à Paris, dans le quartier. Le quartier. Montmartre. J'aime le cinéma, le théâtre. Et le tennis. Je cherche des amis et des amis. Là, des amis, le S, pluriel, mais je vais te mettre en français. Des amis et des amis. Des amis et des amis. Igor, arrobas. Orage.fr. Très bien. Bonjour, je m'appelle Hugo, je suis russe. Je suis étudiant en médecin. Médecine. Je parle russe, allemand, anglais. Russe. Je parle russe, allemand, anglais ou français. J'habite à Paris. Montmartre. Montmartre. J'aime le cinéma, les théâtres et les tennis. Tennis. Les tennis. Je cherche des amis et des amis. K. arrobase orage.fr. Okay. Bonjour, je m'appelle Igor, je suis russe, je suis étudiant en médecin. Médecine. Je parle russe, allemand, anglais et français. J'habite à Paris, dans le quartier Montmartre. Le quartier. J'aime le cinéma, le théâtre et le tennis. Je cherche des amis et des amis. Igor. Orage.fr. très bien. هو سايب مساج هنا في موقع تعارف وعرف نفسه الأول وبعدين بيقول أنا ببحث عن صديقات وأصدقاء. بس لما جاء هنا اتكلم على الأدريس بتاعته لما قال جابيت. قال جابيت باري. فاكرين لما اتكلمنا على verb habiter وعن الأدريس احنا قلنا مثلا بقول جابيت مثلا قلت جابيت à Heliopolis مثلا au Caire en Égypte. On a qu'on a بنحط ك a كpréposition قبل الكارتيه قبل الحي. ممكن اقولها بطريقه ثانيه زي ما هو قايلها هنا واقول جابيت دون لو كارتيه هيليوبلس او كير اون ايجيبت. فاما اقول هنا زي ما هي مكتوبه هنا او كنا ممكن نقولها او هو كان ممكن يقول جابيت ا مونمارتر ا باري. مونمارتر هو ده الحي. اوكي فكان ممكن يقول جابيت à Montmartre, à Paris, ou il y a une autre chose qui est dans le quartier Montmartre. Fi Hay Montmartre. Wadah? Wadah al-Mulahda di? Ok. Très bien. Fadal, on a un document. Le blog de Vincent.
vous aimez la mer, les belles plages, les belles filles, les beaux garçons, alors regardez ces photos de Tahiti. Vous aimez la mer, les belles plages, les belles filles, les beaux garçons, alors regardez ces photos de Tahiti. Ok. Vous aimez la mer, les belles plages, les belles filles, les beaux garçons, alors regardez ces photos de Tahiti. Okay. Vous aimez la mer, les belles plages, les belles filles, les beaux garçons. Les beaux, alors, les beaux garçons. Les beaux garçons. Alors, regardez ces photos de Tahiti. Tahiti, ok. Vous aimez la mer, les belles plages, les belles filles, les beaux garçons. Les beaux alors, garçons, oui. Les beaux garçons. Alors, regardez ces photos de Tahiti. De Tahiti, ok. De Tahiti. Quelle met alors dit Kelma, petit gib manaïen. Petit gib mana eden, ok. So, en anglais, ok. أو بتيجي بمعنى and then بالإنجليش أو من ثم باللغة العربية هنا جاية بمعنى إذن okay. إذن يعني هو بيقول لو أنتوا بتحبوا الحاجات دي alors regardez ces photos de Tahiti إذن شوفوا أو تفرجوا على الصور دي بتاعة تايتي okay. هنا جاية بمعنى إذن alors طيب هنشوف هنا زي دونك ممكن تيجي بمعنى زي دونك بالضبط بس ليها استخدام تاني اللي هو زي من and then كده بالانجلش او من ثم هنشوفها لما هنقابلها كتير بعد كده ونشوف استعمالها تاني عندنا هنا 3 اكزرسيس عندنا الاكزرسيس الاولاني ده هنعمله دلوقتي وبعدين عندنا اكزرسيس 2 و3 ده هيتعمل devoir وده مهم جدا انكم تعملوه لانه بيلخص تقريبا البريزنتاسيون اللي احنا خدناها في الانيسياسيون او في التاسيس اللي احنا في لسون زيرو اللي احنا فيها فيها جو مابيل وجو سوي لا بروفيسيون هنتكلم على البروفيسيون دلوقتي بس بعد ما نعمل الاكزرسيس بيقول لنا هنا ليزي لي دوكيومون سي دوسو ريبوندي كي اكري يعني مين بيكتب اوكي كي اكري ان بلوج مين بيكتب المدونه البلوج اوكي كي اكري مين بيكتب un blog Igor لا البلوج اللي هو ده Igor ده. لا فين Igor هنا ما فيش كلمة Igor خالص هنا مكتوب le blog de Vincent يعني ده موديل Igor لا لا ممكن تركز معايا بس سوري هنا احنا هنا في البلوج ده blog of Vincent Vincent ده اسمه de lay off اوكي زي ما قلنا دي ودي لا ودي لابوستروف دول اوف بالنسبه للي نون كومان دو بتيجي كاوف للي نون بروبر اوكي فهو كي كري ان بلوك هنقول فينسون هنا كي كري اون كارت بوستال مين بيكتب كارت بوستال ليو تري بيان ليو كي اكري ان ميس Un message sur un site internet. Igor. Très bien, Igor. Qu'est-ce qu'il y a? Qui aime le sport? Min bihab riyada, le sport. Liu. Liu. Liu, oui, très bien. Qui aime la photo? Min bihab sour. Sour. فين موجود في الثلاث حاجات اللي احنا قريناها فين موجود صور سي فوتو اه فينسون تري بيان فينسون كي ام تايتي ليو ليو اوكي تري بيان هنا بيقول لنا كي اكري كي بارل كاتر لونغ مين بيتكلم أربع لغات؟ كي بارل كاتر لونغ؟ إيغور. تري بيان. كي إكري أن أمي؟ مين بيكتب لصديق؟ ليو. تري بيان ليو عشان بيقول سالو جوليان. تري بيان.
هنا في الاكسرسيس 2 و 3 بيقول لنا ايميتي ايميتي يعني قلد اوكي قلد هو نفس الفيرب تقريبا اون انجلي ايميتي لو ميساج دو ديغور بريزونتيفو سور ان سيت دو رونكونتر يعني قدم نفسك في موقع تعارف وهنا بيقول لنا ايميتي لا كارت بوستال دو ليو يعني برضو نقلد الكارت بوستال بتاعت ليو اكريفي اون بريف كارت بوستال بريف يعني مختصره يعني اكتب كارت بوستال مختصره ان امي او اون امي فرونسي فرونسيز فالدفوع هيبقى كالتالي هتقلدوا الكارت بوستال كل واحد يعمل كارت بوستال ويعمل ويعمل مساج مساج عن سيت دو رونكونتر زي ده دكتور هتعملوه فورد وتبعتوه على الجروب بتاع زوم دكتور المره الجايه هنبتدي المستوى الاول هنبتدي نسمع اوديو طيب قبل ما نخلص بالنسبه للبروفيسيون كال اي فوتر بروفيسيون je suis pharmacien طيب كلي votre profession OK يبقى je suis pharmacien quelle est votre profession je suis étudiant je suis étudiante طبعا لو عايزه تقولي المجال اللي انت بتدرسي فيه بنحط كلمه اون ونقول المجال اوكي يعني كده نقول اون ونقول المجال احنا مش محتاج نحط ا او او قبل او لو قبل اي حاجه قبل الضمه بتاعتها لا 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 ما بنحتاجش بعد فيرب اتر بعد فيرب اتر بنحط الصفه على طول من غير ارتيكل تمام اوكي كلي فوت بروفيسيون هي مش هي اتش ار سبيشالست اوكي تري بيان جو سوي طيب انت موظفه ولا مديره مثلا نو نو مش مديره موظفه اوكي جو سوي امبلويي امبلويي يعني موظفه موارد بشريه جو سوي امبلويي كده dans les ressources humaines. Ressources humaines. Al-Mawarid al-Bashariyya. Donc, Téria, je suis? Je suis employé dans les je suis employé dans les ressources humaines. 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 Ressources Mawarid humain بشريه d'accord humain OK très bien زي ما قلنا هتعملوا لي دوز اكزرسيس دول مهمين جدا تمام وشو وميعادنا طبعا هيبقى يوم الاربعاء ان شاء الله d'accord OK allez bon bonne soirée et à mercredi ان شاء الله merci merci au revoir